تعرف منطقة بحر إيجا صراعًا استراتيجيًا مستمر بين تركيا واليونان، حيث ترى الأخيرة في مخطط الوطن الأزرق التركي خطرًا كبيرًا على ما تسميه جزر الصف الأمامي، فيما لا تعترف أنقرة باحتلال أثينا لبعض جزرها المعروفة في بحر إيجا. كل هذا التصارع يدفع الدولتين لإظهار قوتيهما، فاليونان معروف أنها تستقوي بفرنسا والولايات المتحدة الأمريكية. أيضا لا ننسى أن الأخيرة أصبحت تستحوذ على العديد من الجزر اليونانية لبناء قواعد عسكرية فيها. في هذا الإطار يبرز العنوان البارز: واشنطن تسعى لتحويل اليونان إلى قاعدة عسكرية لها. إذا قلنا بأن تركيا تستعرض آخر إنتاجاتها من الزوارق السريعة والتي تشاهد لأول مرة. هذه الزوارق السريعة والطائرات المسيرة ولخوفها من البيرقدار تبي 2 قامت أثينا بنشر أنظمة دفاع للطائرات. هذه الأنظمة وكما تشاهدون على مثيلاتها في هذه الصورة تم نشرها ببحر إيجا أو في جزر بحر إيجا أو بحر الجزر كما يسميه اليونان. كما عنون موقع يوناني بالقول أن بحر إيجا يحترق، ذلك دفع تركيا للاحتجاج، بحيث قالت أن تسليح الجزر مخالف لاتفاقية لوزان، لأن هذه الجزر بحسب اتفاقية لوزان يمنع أن يتم تسليحها. لكن كما شاهدنا فقد قامت اليونان بنشر مثل هذه الدفاعات الجوية مضادة للطائرات على هذه الجزر اليونانية، والتي تعتبر محتلة بالنسبة للأتراك. وكما قلنا فإن السواحل التركية لا تبعد كثيرا عن هذه الجزر، فهناك من يبعد فقط بأقل من كيلومترين من السواحل التركية، لكنها تحت السيطرة اليونانية. هذا بطبيعة الحال يجعلنا نتحدث عن أن هذه العمليات التي قامت بها اليونان، وأيضا التحركات التركية ونشر الزوارق السريعة والطائرات المسيرة بأنواعها، ولا ننسى منها طائرات العنقاء التي تنضم إلى البحرية التركية ومخزون الأسلحة التركية، قد جعل من اليونان تعود أدراجها، حيث كانت قد نشرت هذه المضادات وهي تظن أن اتفاقها مع أمريكا وفرنسا واستقواءها بها يمكنها أن تغزو أو يمكنها أن تتقوى على تركيا. لكن في الواقع ونحن نتحدث عن القوة التركية، قوة الردع التركية، لا يسعنا إلا أن نرفع القبعة للقوات التركية التي نشرت تلك الزوارق في هذه المناطق، وأيضا طائرات مسيرة. بل أكثر من ذلك، قامت القوات التركية الجوية بطلعات استفزازية فوق مياه بحر إيجا وفوق هذه الجزر اليونانية، والتي لا تستطيع اليونان الرد على طائرات المسيرة التركية أو حتى المقاتلات التركية التي تقول أن اختراق تركيا للمجال الجوي اليوناني وصل لأكثر من 30 اختراقا في يوم واحد. وتنطلق هذه المقاتلات إما من هنا من بالقرب من إزمير، من هذه القاعدة البحرية، أو من الشمال في هذه المنطقة قرب منطقة كاناكال أو جاناكالي في تركيا. إذا من هنا يمكننا الحديث على أن مشاكل البحر، بحر إيجا وبحر شرق المتوسط، قد عادت للظهور ما بين تركيا وما بين اليونان. وغير بعيد عن ذلك فلا زالت أمريكا تريد التقرب أكثر من اليونان من أجل الحديث مع مجموعة من القواعد الإضافية، خصوصا وأن تركيا تعارض بشدة وجود قاعدة أمريكية في هذه المنطقة التي تسمى ألكسندرو بوليس. وكما قلنا أن تركيا تستند على اتفاقية لوزان التي تمنع تسليح هذه المناطق وهذه الجزر، وخصوصا هذه القاعدة في ألكسندرو بوليس غير البعيدة عن الحدود البرية التركية.
إذا في نفس الوقت تريد أمريكا أن تجعل من تركيا محاصرة بقواعدها في أكثر من منطقة، كما سوف نرى في هذه الخريطة كما تشاهدون. فهنا قاعدة في ألكسندروبوليس، وهناك قاعدة أخرى، يعني 5 قواعد واضحة ظاهرة، لكن هناك طائرات أكثر، أو قواعد أكثر، تصل إلى ما بين 7 إلى 9 قواعد أمريكية بين المعلنة في خليج سودا في هذه الجزيرة، أو سوف نذهب إلى هنا في كريت في خليج سودا. هناك توجد تلك القاعدة هنا في هذه المنطقة. إذا نعود إلى تفاصيل الخبر أيضا. فقد استعرضت تركيا آخر إنتاجاتها من الزوارق السريعة والطائرات المسيرة، ولخوف اليونان من البيرقدار تبت ردت بنشر تلك الدفاعات في بحر إيجا أو في هذه المناطق. ولمعرفة أصل المشكل نعود لسنة 1947 حين احتلت اليونان الجزء الشرقي من الجزر بحر إيجا المتواجدة في هذه المناطق، أي هذه الجزر. وبعد ذلك توجد جزر، كما قلنا، هذه الجزر التابعة لتركيا، في جغرافيا لتركيا. قلنا هذه الجزر الشرقية كما نشاهد، فهناك من هي قريبة، مثلا هذه، أو مثل هذه الجزيرة أيضا، أو هذه الجزيرة، فكلها هذه أيضا، فكلها لا تبعد إلا مسافات قليلة، فبعضها لا يبعد أكثر من كيلومترين فقط من السواحل التركية، لكنها تحت السيطرة اليونانية. هذا بطبيعة الحال يترك نوعا من الحسرة الكبير عند الأتراك، ما يدفعهم دائما لمحاولة استرجاع أراضيهم. بسبب ذلك بدأ العمل بمخطط الوطن الأزرق. إذا مخطط الوطن الأزرق، والذي نجحت فيه تركيا في شرق المتوسط إلى درجة كبيرة عبر اتفاقية مع ليبيا، ما دفع أثينا أن ترى المخطط خطر استراتيجي عليها، بالإضافة لتخوفها من التطور السريع للصناعات العسكرية التركية. إذا متابعينا الكرام، على ما يبدو أن تركيا لن تترك المجال أبدا لليونان لأن تسيطر على هذه المناطق وأن تهنأ بها، ولكن دائما ما سنرى مثل هذه الصور، أو مثل هذه أيضا تجوب هذه الأجواء، وفي سماء بحر إيجا وفي شرق المتوسط. وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. انتظر آراءكم في التعليقات أسفل الفيديو. لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب، مشكورين مسبقا. دمتم في رعاية الله، دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.